Oui خوتي، سلام، نتمنى كامل تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم في فيديو جديد. ما تنسوش زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. تسريبات المتجر الغامض القادم. Bon، عندنا هاد skin potential، عندنا skin هذا تاع ال potential، وعندنا واحد سكينات رجعوهم. المهم هادو قاع رجعوهم في المتجر الغامض. المهم هادو هما السكينات، راح نوريكم في الفيديو هذا قاع السكينات وكامل الاشياء اللي راح ينزلوا في المتجر الغامض، تسريبات جميع الاشياء اللي راح تنزل في المتجر الغامض. عندكم skin الاول potential تاع المرأة وتاع الراجل، وعندكم skin الدراج العنيف هذا، وعندكم صوالح ثاني تاع potential. المهم ال skin تاع potential داروه يعني spécial باللي المتجر الغامض هذا تاع potential، يرجعوا كلش على جال potential. المهم يرجعوا كلش، عندهم الرقصات تاع كلش، الاشياء التابعة له كاع كامل، الاشياء التابعة له كامل. يرجعوا لكم رقصة الوردة، يرجعوا لكم رقصة السيارة هذه، وعندكم بزاف صوالح يرجعوا لكم. المهم والله انا يا خاوتي عجبوني surtout skin هذا تاع الطفلة، parce que انا نلعب بالطفلة، هذا skin عجبني تاع potential. هذو هما التسريبات تاع المتجر الغامض القادم الاسبوع المقبل باذن الله. خوتي ما تنساولناش اللايك، الله يستركم، ودعمونا في القناة واشتركوا في القناة وباش نوصلوا 100K ان شاء الله. وخوتي شجعوني باش نزيد نجيب لكم فيديوهات كيما هادو ونحط لكم فيديوهات شابين، وكي نلحقوا ان شاء الله يكتب ربي نشريو PC gamer مليح، نديرو live ونديرو مسابقات ونديرو كلش ان شاء الله. وعندي بزاف حسابات تاع Free Fire ندير عليهم مسابقات وحسابات كامل شابين. وخوتي ما تنساوناش باللايك ان شاء الله وال subscribe تاعكم، وكومونتيو لنا في التعليقات واش رايكم في المتجر الغامض هذا. وما تنساوناش يا خوتي، الله يستركم الله يستركم الله يستركم، ما تنساوناش الاشتراك في القناة. سلام الحباب.